السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. إن شاء الله نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله عندنا درس في النطق. غادي نشوفوا اليوم لا ليكتور دو سون اف دون سيغتان كا. دونك غنشوفوا كيفاش نقراو هذا الحرف اف في بعض الحالات ديالو. إذا نبداو على بركة الله. دونك لا ليتر اس se prononce دونك لا ليتر اس الحرف اس كيتنطق س. وقتاش كنسمعوا هاد س؟ لان لا ليتر اس عندها بزاف ديال لي برونونسياسيون، عندها بزاف ديال الطرق ديال النطق. وما بين هاد الطرق اللي هو الطريقه الاولى اللي هي انها كتبرونونسا س بحال هكا. دونك وقتاش كنسمعوا هاد لو سون ديال س؟ دونك اون نونطون لو سون س كون لا لتر، ملي لا لتر الحرف S n'est pas entre deux voyelles. يعني le son ou la lettre S se prononce S ملي ما كتكونش ما بين جوج ديال لي فويال. داكوغ. وحاجه اخرى كان on entend le son S، يعني كنسمعوا le son S lorsque la lettre ملي la lettre S ملي هاد la lettre S se trouve au début فاش كتكون في الاول ديال الكلمه دو مو entre deux consonnes كتكون ما بين جوج ديال لي consonnes ou entre une consonne et une voyelle او ما بين une consonne et une voyelle. اذا باش نلخص لكم او نختزل لكم، اذا لا لتر اس se prononce س. اوكي كنسمعوا هاد لو سون، كنسمعوا هاد النطق ديال س وقتاش ملي لا لتر اس كتكون سواء في الاول ديال الكلمه ولا ملي كتكون ما بين اون كونسون اي اون فويال ولا ملي كتكون انتر دو كونسون. والاساس كاع هو انها ما خصهاش تكون ما بين جوج ديال لي فويال، ما بين ا ولا او ولا او ولا او اكسيتيرا اكسيتيرا. داكوغ. دونك هادو هما الحالات فين كنسمعوا هاد لو سون س. اذا نشوفوا دي زيكزامبل. اون سيرفييت، دونك هنا في الاول ديال اس كاينه في الاول ديال لو مو كتنطق سيرفييت، ماشي شي صون واحد اخر، ما كنطقوش بطريقه اخرى. اون سيرفييت سيرفيتا. لو سيربون اللي هو الحنش. لا سوب داكوغ الحسوه. لا دانس الشطحه لا دانس. لو سكر داكوغ سكر. لو ساك. لو سابل الرمل. لو ساك هو كنعرفوه هو الساك. داكوغ. اذا هنا on entend كنسمعوا لو سون س quand on voit deux s écrit dans un mot. اذا ملي كنشوف ان مو بحال دابا هاد لو مو عندي لي شوسور. دونك لي شوسور هاد لو مو اش كيبان ليا هنايا؟ كنشوف هنايا دوبل اس يعني جوج ديال لي زيس. دونك هنايا عندنا في هاد لو مو لي شوسور عندنا دو زيس، غادي تنطق س، ما غاديش نطقوه بطريقه اخرى، غادي تنطق س. دونك on entend le son س quand on voit ملي كنشوفو دو زيس dans un mot بحال دابا لي شوسور لو بواسون. داكوغ. وعلاش كنديرو هاد دوبل هاد لي دوبل اس حنايا؟ علاش في الاصل كيكونوا هاد لي دوبل اس؟ كنديرو هاد لي دوبل اس علاش؟ باش سورتو انتر دو فويال ملي كنشوفو هنايا عندنا دو فويال، هاي عندنا اي عندنا او، هنا فاش كنشوفو كاينين جوج ديال لي اس هنا. علاش؟ لان حنا بغينا نحتفظوا بهاد لو سون ديال س. داكوغ. ما بغيناش يكون عندنا شي نطق واحد اخر، لان كاين نطق واحد اخر اللي غنشوفوه من بعد. داكوغ. اذا هنايا حنا بغينا نحتفظوا بهاد لا برونونسياسيون ديال س. دونك لذلك حنا اون دوبلي لا لتر اس، يعني دوبلناها درنا جوج منها باش نحتفظوا. واخا كاينه ما بين دو فويال هنا احتفظنا بلو سون س داكشي احتفظنا به لان عندنا دو زاس هنايا. داكوغ. ان شاء الله نتمنى ان لا لوسون اكلير. اذا نشوفوا لي زيكزامبل. لا تاس. لو ديسير. لو بوسين. لا بروس. لو كرواسون. لي زاسييت. داكوغ. كما كتشوفوا معايا هي ما بين دو فويال ولكن كيتنطق س.
علاش؟ لان عندنا دو ديال لي زاف كما كتشوفوا معايا هنايا، ها هما دو زاف جوج ديال الحروف ديال اف مدوبلين. اذا كتشوفوا معايا هنايا مدوبلين، اذا كتنطق يعني كيبقى نفس لو سون بحال في الاول، بحال القواعد الاولانيين حتى عندنا نفس القاعده. اذا هنايا كيبقى يعني كنحتفظوا ب لا برونسيسيون س كتبقى، يعني عندنا دوبل اف. داكوغ؟ لا تاس، لو ديسير، le poussin, la brosse, le croissant, les assiettes. دابا غنشوفوا نطق مختلف. دونك لا لتر اس عندها نطق مختلف، هي كتنطق ز بحال حرف زاي. دونك لا لتر اس se prononce ز. وقتاش كنبرونونسيو لا لتر اس كوم ز؟ دونك كون لا شنو قالوا لنا هنايا في القاعده كتقول كون la lettre S est entre deux voyelles. ملي la lettre S كتكون ما بين جوج ديال لي voyelles soit A ولا U ولا E ولا I ولا O, on entend le son Z. On entend le son Z. إذا كما كتشوفوا معايا هنايا حنا عندنا دو voyelles والوسط ديالهم كاينه la lettre S. دابا هذه كيفاش غادي نطقوها؟ هذه غادي نطقوها ز، غتبرونونسا ز. هذه هي يعني الطريقه الثانيه ديال لا برونونسياسيون ديال لا لتر اس، انها كتبرونونسا ز ملي كتكون انتر دو فوايل كما كتشوفوا معايا هنايا دو فوايل هنايا. دونك لو فيزاج الوجه، لو فيزاج دونك ز كتسمعوا ز، لو فيزاج، لا ميزون la maison المنزل la maison. Une rose, une rose, une cerise, une cerise. Un oiseau, un oiseau هو العصفور. une rose هي واحد النوع ديال الورد. une rose, une cerise, une cerise, une cerise اللي هو على ما اظن حب الملوك بالعربيه على ما اظن. l'église, l'église, l'église الكنيسه. un menuisier. داكوغ؟ دونك زي هنايا كنسمعوا زي على عندنا دو فويال، ديما نردوا البال عندنا دو فويال. une fraise, une fraise. دونك لا فريز، علاش قلنا لا فريز هنايا؟ علاش درنا لا برونونسياسيون ديال ز؟ لان عندنا دو فويال. منويزي راه هو النجار. داكوغ؟ دونك كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، وهذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. يعني كشفنا لا برونونسياسيون ديال لو لا لتر اس. عندنا دو برونونسياسيون كما قلنا، كتنطق سوا س ولا ز، وعلى حسب اكيد القاعده. هي قاعده هي اللي كتحدد لينا، وخصنا ديما نردوا البال الكلمات، نردوا لهم البال مزيان، لان الكلمات هما اللي كيبينوا لك شحال من حاجه. نردوا الكلمات نردوا لهم البال باش تكونوا كنبرونونسيو لي مو بطريقه سليمه. اذا شكرا لكم بزاف، ان شاء الله نعطيكم موعد في حصه مقبله ان شاء الله مع درس جديد في اللغه الفرنسيه. وان شاء الله شكرا لكم بزاف على الدعوات ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم اكيد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.